من بعد ما برد البنات الخيزو درتو في ال blender، غادي نضيف ليه تفاحة كبيرة وجوج ليمونات ومعلقة ديال السنيده والماء ديالو اللي طيبت فيه. يلا على بركة الله. ليمون، معلقه ديال السنيده وشوية الماء اللي طاب فيه، وغادي نطحنو كلشي البنات. هانتوما البنات باقي عاقل، ضفت ليه كاس ديال الماء اللي طاب فيه وغنطيب فيه كاس ديال الماء معدني، كيعطي واحد الكمية كبيرة البنات ما تشبعوش منه. وهو العصير ديالنا البنات.